مو الأنانية أن تدافع عن نفسك وعن آرائك الذي ما معلوم هي صدق أو كذب، لا، تواضع لله واسكت. ولا تحب أن تحمد على التقوى. أنا صمت وأنا صليت صلاة الليل وأنا رحت زرت الحسين في ليلة الجمعة. اسكت، الله يدري لو ما يدري، طبعا يعلم. فإن كنت عندك أهمية لديه يقبلها منه، وأما أن تورط نفسك بالرياء فتعسى لك. صلوا على محمد وآل محمد. بل ورد المنع أخلاقيا عن تقديم الطاعة والتبجح بها حتى إلى الله سبحانه، حتى إلى الله. لا تقل أنا أطعتك وأنا صليت لك، لا، قدم بس ذنوبك. المعصوم يقول ليس لي عمل أستحق به الجنة، فكيف أنا وأمثالي من المتدنين الفقراء؟ اعتبروا يا أولي الأبصار، إلى متى أنتم غفلة وملوصين بالذنوب والدنيا الدنية والنفس الأمارة بالسوء؟ إلى متى؟ واشعر حبيبي. صلوا على محمد وآل محمد. وعن ابن عباس قال كان رسول الله صلى الله عليه وآله، أكو أعظم من رسول الله؟ كان رسول الله صلى الله عليه وآله يجلس على الأرض ويأكل على الأرض ويعتقل الشاة، مو ينطيها الواحد شيخنا سيدنا تعال شد لي اياها، هو يشدها، ترفث بوجه ويشدها. ويعتقل الشاة ويجيب دعوة المملوك، ويجيب دعوة المملوك إلى خبز الشعير، لا يحتشم من دعوة المملوك فضلا عمن هو أشرف منه.